مرحبا، تعرفون ان واحد من كل 3 اشخاص عندهم نقص بفيتامين د او فيتامين دي بدون ما يدرون؟ هذا الفيتامين مهم جدا لصحتنا وله تأثيرات على العظام والمناعة وحتى المزاج. معاكم دكتورة بتولة البطاط، وبهذا الفيديو راح أوضح أهم النقاط عن فيتامين دي، شلون نحصل عليه وشلون نعرف إذا عندنا نقص. فيتامين دي هو فيتامين يذوب بالدهون، وجسمنا يقدر يصنعه من التعرض للشمس، خصوصا بالشمس الصباحية. وهمين نلقاه بكميات قليلة بالأكل مثل السمك، البيض والحليب. يساعد الجسم على امتصاص الكالسيوم ويقوي العظام ويدعم المناعة وحتى نفسيتنا. نقصه ممكن يسبب تعب، آلام العظام، ضعف عضلي، تساقط الشعر، أو حتى نزلات برد متكررة. وبالأطفال ممكن يسبب مرض الكساح. تحليل دم بسيط يبين إذا كان عندك نقص أو لا، وإذا فعلا كان عندكم نقص الدكتور راح ينطيكم مكملات، بس رجاء لا حد ياخذ أي شيء من نفسكم لأن الجرعات الزايدة ممكن تؤذي الجسم. التعرض للشمس لمدة 10 إلى 30 دقيقة بالأسبوع يساعد، بس يعتمد على لون بشرتكم، اللبس اللي لابسينه، والمكان اللي تعيشون فيه. الناس اللي عندهم بشرة غامضة يلبسون الحجاب أو يستخدمون واقي الشمس يوميا غالبا ما راح يحتاجون مكملات، طبعا تحت إشراف طبي. تابعوني لمزيد من النصائح الطبية.